مرحبا يسون. آه، شاوية في الغربة، أم سارة، حفل موفق، صحيت. بنت الجزائر مرحبا بك. أبو فرمال مرحبا بك. خديجة العسلامة مرحبا. أم مرام، أول لايك، شكرا لك. okay خديجة سلام موفق. حفل أبو فريال السلام عليكم. يا وبيت سعيد السلام عليكم، حفل موفق. بنت الجزائر السلام عليكم، حفل موفق. أم سارة تيسيم حفل موفق بالتوفيق، يعطيك الصحة. الشاوية في الغربة السلام عليكم، السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي أختي، مرحبا بكم كاع، شكرا لكم على الزيارة تاعكم. سمحوا لي بطيت شوية، رحت دخلت المرأة الناجحة ومن بعد باش قعدت شوية تما، ومن بعد باش دخلت وحليت وكنت تشوفوا راني late 7 دقايق. همالا الزول ومرحبا يسون ندير ربعة غمار دونيت. السلامة، السلام، السلام عليكم، مرحبا بكم. سلام الشيف صدام، مرحبا بك شيف صدام، السلام عليكم، مرحبا بك، السلامة، أهلا أهلين أهلين أهلين. مرحبا بك الشيف صدام. نشوفوا لا يمشي ال live تاعي. هاي لموس، هاي كيف حالكم؟ لاباس لاباس. انا الحر اليوم عندنا. الزول في اللام القبيلية الحرة، كيف ما عندكش برنوس؟ الزول في اللام، مرحبا يسم. صدام معكم، الشيف صدام العمدة، والله عمدة تاع مصر، صحاب العمدة، العمدة تاعنا. أجواء عندكم في الجزائر توحشتها. ما على باليش أجواء، بصح على بالي بلي دوك ما كاش السخانة هذه كيما واسمو، كيما في الصيف هذاك في أوت. قفطان أزرق والله إبرة والخيط. مرحبا بك، السلامة، مرحبا بك. أم سناء واسمو، منورين اسم اسم. مرحبا بك. القبيلية واش راكي؟ كيف حوالك؟ كاش ما وصل؟ كاش ما وصل لك؟ تحياتي لكم جميعا. قبايل تيزي وزو بجاية عززقة وتعرفهم قاع. صدام صافي مالا من جهة هذيك سير. منورين خويا صدام من الجزائر إلى تمنراست. okay، من وهران القسطينة. تحياتي الشاف من سناء. والو يا اختي مينا okay صبرينا، مرحبا يسم يا جدك قبيلية يا جدك، راكي هنا؟ راني هنا انا déjà درت واسمو مصباح اللي درت بلي نحلها 4، ناس فتحها في 4 صافي ميدو فيغ سبيس المرأة الناجحة تفتح كشي ما كان باش تسلمى وخلاص، puisque قليلة كي كبر ناس مواد فتحها ال live قخام وتحس غير تحس غير à l'aise ما إلا قخام سمقول على ريوف على الشغل ايدي سوا ايدي سمقول العقل خاص ولا الشغل العقلي يخدم ماذا كي ولا شي déranger. بطاكسية كاينة تمنى تسعة مينا بالك دايا أقارو يخدم راني غنيضن. قلت لك تخافي تختفي وترجعي. والله ما حليت السمانة هادي puisque راهي عليا يمنى. شكون الصوت يرجع لي؟ راهي عليا يمنى. OK. ام امل رجعت شفتها عند حياة اليوم ثورة. OK ام امل. بلاصة هذه تلمسان، هذيك من بلاصة هذه تلمسان هذالك. صبرينا نتمنى تكوني بخير، راكي لاباس صبرينا؟ يعجبني قبايل صحتك يعز ربي. تنميرت صبرينا الحمد لله. صدام والله ما تضحك بخير لاباس عليها. قبايل كاع تقاليد كاع واسمو les régions في بلادنا ولا في بلاد الناس كاع عندهم واسمو تقاليد تاعهم شابين. بخير لاباس عليها قبيلية. صبرينا تضحك. ادخلوا عند صدام يرحم والديكم. هو يقول لكم هو اللي ادخل. كتبها باش نقراها واسمو سوسوا. ادخلوا عند صدام، اللي ما عندوش صدام يدخل عنده. صبرينا راني وين راكي؟ راني مشغولة. ربي يعاونك حبيبتي، كما عين ربي. صبرينا معليش حبيبتي قبيلية، ربي يعاونك. تسعد الشغل ياك ياك يكفاو زمور مجلة وين زمور. بجاوية تحياتي لك اختي بجاوية. شكون بجاية؟ شكون من بجاية؟ وقيلا صبرينا من بجاية. صدام عنده من زمان، صافي عندي من زمان قبيلية، عندك من زمان. الداش orange orange vitamine C راهو جا، ودوك دوك ولا vitamine C تاع فرنسا صافي organique. مرحبا بك داش، السلامة الزول. مرحبا يسك داش. صدام دخلت عندك، صبرينا دخلت عندك. صبرينا قال لك انتي بجاوية نعرفك. هادي جا واحد يعرفك. داش موفق اختي، صحي داش يعطيك صحة. علينا عليك قال لك نعرفك. داشيو تحياتي لك. داشيو داش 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 مرحبا بك من صدام. قبيلية راهي بالقهوة. والله أنا درت واسمو قولها بسبوسة، ها خليتها مازالها سخونة حتى نولي للدار باش نشرب قهوة بها. صبرينا يه يه صدام. صدام قبيلية حرة تحياتي لك. داش الله يحفظك اختي، يعطيك الصحة. منورين حبايبي الحلوين. اسم اسم من صدام. داش صدام منور اخي، كيف حالك داش صدام قبيلية؟ شتي والله ساتت اتسوى اسمي ساكن تدخل مرة فنجان القهوة الترموز شربيها. الله الله دوك حتى 5 على ساعة ديك كي نروح للدار نشرب قهوة تاعي. داشو راهو قديم معي انسان طيب. داش top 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 هاي. تعجبني الموسيقى هذيك اللي ديرها في واسمو في les vidéos تاعك. الله سيدي والله تعجبني هايلة. إيه الله كيفاه فكرني برك كلمات باش نغنيها لك. وقتي مع إنسان طيب. يعلى يعلى يعلي يعلي وقيلا يعلى يعلي. هايلة والله هايلة، تزيد السر الفيديو هذاك هايل. معاكم الشيف صدام العمدة، طباخ عالمي، أكلات عالمية. هادوك تفكرت على واسمو، انت كي طيب تقعد على طابلة تاع القهوة وطيب، حنا نسا نطيبو في الكوزينة واقفين على يد رجلينا. استنى والله نروح باش انت تا واسمو تعجبني بالقعدة، الله الله، وتقعد تقول كاع واش تحطهم، تحط ولا واسمو. تضحك داش. بلاصة شابة تماك، طبيعة ايه مليحة. اليوم راهي 27 هنا، بزاف سخانة، و juste حوست على بلاصة وين نقعد، وين ما كاش سخانة. ايه هذيك هي. تضرب لك تقعد على واسمو على ال fauteuil في الصالون وتحط كاع الدوزان وطيب. حنا نسا نقعدو واقفين في الكوزينة، نحطو كلش وحنا واقفات. انت حطه جاب لي ربي مرتك اللي توجد لك كلش، هادي sûr هاند ولا لا. بلاصة شابه توجد كاع الحوايج، تقعد على ال fauteuil باش تورينا اكلات مليحة. طريقه مليحة، لو كان نلقى ندير هكذاك حتى انايا نطيب وانا قاعدة. هكا يعطيكم الصحة كاع، جاب لي ربي خرجوا كاع. معليش شابه تماك الطبيعة شابه، عجل ما كاش واسمو، ما كاش شتا، غير واسمو ما كاش شتا، ما كاش الصيف هاد العام. يحفظك صدام، الله يحفظك صدام من داش. راهم يخرجوا ويولوا معاك اختي صحي داش. قبيلية نحن في استماع، انت تستمعين وتشربين القهوة، صحتك القهيوة. انا راني تحت الشجرة راكي تشوفي، حوست على بلاصة اللي باردة شوية. حتى انتوما داش سخانة في فرنسا ولا لا؟ لا عندي شغل. الله يعاونك، الله يعاونك. احنا حتى حنا والله يعني رانا busy اليوم وغدوة، مازال غدوة ونهار 3 يروحوا يولوا دارين المسجد. قهوة شربتها ليكم، سربيتها ليكم. OK 30 سخانة، حنا 27، حنا 27 هنا. هاو la piscine هادي عندنا هنا، la piscine واسمو برا راهي معمرة. السمانة اللي فاتت جيت باش لقيتها ما واسمو puisque بارد، بارد شوية الحال، ما كاش الناس بزاف. بصح اليوم والله معمرة، لازم تبوكي، لازم تبوكي اونلاين باش تجي la piscine هادي اللي برا. Cuisine La Perle مرحبا بك. الزول مرحبا يسم. bonjour مينا، ça va؟ tu vas bien؟ ça va normalement ça va. وعليكم السلام ورحمة الله. cuisine من داش. مطبخ عيش والملح، العيش والملح. مرحبا بك، أول مرة مرحبا بك بيناتنا. داش، وعليكم السلام ورحمة الله. cuisine داش منور أخي الغالي داش منو بنورك cuisine أختي. عش والملح حبيبتي، أحلى بصمة، شكرا على البصمة تاعك، يعطيك الصحة، الزيارة تاعك مقبولة ومردودة، merci beaucoup. الله ينورك داش المطبخ. اسمي أم سيف، مرحبا بك أم سيف، نورتينا أم سيف. داش أمين يا ربي أختي cuisine، شكرا. داش القناة تاعك هاي واسمو normalement مفعلة وهاك واسمو تقبض واسمو يخلصوك عليها ولا لا؟ جاب لي ربي سمعت لك تقول ما هيش، قولي ولا متفاعلة. منورين حفل اسم اسم بدون استثناء من cuisine la perle. أم سيف السلام عليكم، سلام لكل الحضور. اسم اسم صحيت تاع الوردات والتصفيقة. انتي واقيلا حبيتينا نشطحو، ها والله دق خاطرنا الصيف، الناس يصيفوا ويتبعوا روحنا، حرنا وين نروحو. بالي حرة. مرحبا اختي cuisine، يا ريت كل الحبايب يشرفوني وين وروني. دخلوا عند مطبخ عيش والملح، دخلوا ليها اللي ما عندهاش، دخلوا لبعضكم. قبيلية مطبخ عيش منورة اختي داش، تحية الجميع. عاون مينا ما شاء الله عليها، معروف داش ناس. داش عاون الناس ما شاء الله، يا يعاون فيهم. مرحبا بك تمازيغ سوسو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي للجميع من تمازيغ سوسو، مرحبوا بها ودخلوا لبعضكم. اللي ما عندوش مطبخ مطبخ العيش والملح، العيش والملح يدخل عندها. بالي حرة داش معرفة خير، دخلي عند داش ولا واسمو، ولا ما عندكش داش. تمزيق منورين جميعا. اسم اسم كي دايرين لاباس عليكم، هانيين كل شي مزيان، والله كل شي مزيان، انا كاع هانيين ولا باس علينا ونقولوا الحمد لله. مطبخ العيش، سمحوا لي انا مش بعرف اقرا، بس انا بتكلم من ميكروفون. okay، اللي ما عندوش مطبخ عيش مليح يدخل، والملح يدخل ليها، يخلي لها تعليق، تقول لي ترجع له زيارة، ولا هي تقدر تدخل عندكم. اللي يدخل يشاهد على أقل وقل قالوا لك 3 دقائق باش يثبت العصفور كما يقولوا. ولا درت ال boulon الطونوبيل ولا ما زيرتوش، ما لازم تزير ال boulon هذاك باش يثبت. اقرأي مليح la cuisine la paire، اقرأي مليح. واش لي ما قريتوش مليح؟ ها تاعك. منورين جميع اسم اسم. okay okay، قولي لي واش اللي كتبتي ما قريتوش. تمازيغت كي نسلم عليكم جميعا اسم اسم. okay cuisine، ها ها ها، راه منين تكتبي عربي او فرنسي كتبيه كي تخربط خربط بقى خربق. ايه ايه، كي تكتب العربية مع فرنسي من بعد ما يجيش. صح، انا لي بيجي زيارة انا برد هلاه والله برداه لها. okay، قالت لكم اللي يدخل عندي زيارة نردها له. قبيلية حرة تم عندك مع partage vidéo. شكرا من داش لبنيس المغتربة اللبنانية، مرحبا بك، أهلا في كندا. تحية لك أخ داش. وعليكم السلام ورحمة الله. لبنانية أختي بنت الجزائر، سلام عليكم، مرحبا بك بنت الجزائر. داش بارك الله فيك. القبيلية حرة داش اللبنانية، تحياتي متبادلة أختي. قبيلية الحرة مطبخ عيش تم عندك مع تعليق أختي. هاي دخلت عندك قبيلية الحرة، رجعيها لها من بعد ماشي دوكا، وديري لها شوية مشاهدات باش يثبت العصفور. حبيبتي واش راكي؟ لاباس عليك؟ منور أختي قبايل، منورة بك، لاباس عليا الحمد لله والحمد لله. والله واسمو اليوم درت وحدة باش دوك راني لاباس حتى نرقد في الليل، غدا الصباح نقول لكم ولا راني لاباس. صرات لي accident اليوم، راني دمي دوك مازالو سخون، غدوة الصباح نشوف ولا نوض من الفراش ولا لا. okay خرجت شربت دواء، فكرتيني والله نسيت كاع، راني puisque راني قاعدة دوكا ما على باليش واش صاير. غدوة الصباح نقول لكم ولا راني لاباس ولا لا. راني لاباس يا لبس بس. بنت الجزائر منورة كامل، اسم اسم بلاد بلاد. صحيت المغتربة، تحية للجميع. اسم اسم بنت الجزائر، حفل موفق، تحية للجميع. légal bien légal bienvenue ma chérie. شكون هادي légal؟ هادي légal قبيلة حرة. من بعد نشاهد للجميع، شكرا. هاك نيوز، تحية طيبة لأختي صاحبة الحفل، وتحية لجميع الحضور الكرام باستثناء خويا داش، عندي معاه حساب والحساب الصابون وخا جيت من سطاح ديالو. okay كي تشدوه واسمو بصحة دوكا في فرنسا ما تقدرش تصيبو، بصح نعطيلك العنوان تاعو ولا عندك كاين حسابات بيناتكم، نعرف العنوان تاعو. مغتربة cuisine، تحياتي لك أختي بنت الجزائر القبيلية حرة، واش راكي؟ لاباس عليك أختي. هاك نيوز داش، تحياتي تحياتي خويا العزيز، تحية ليك. داش رشيد، وعليكم السلام ورحمة الله. بيلي الحرة بنت الجزائر منورة بنت بلادي. cuisine شكرا لبانيس. بنت الجزائر الله أكبر، لاباس عليك أختي؟ إن شاء الله يكون غير الخير إن شاء الله. داش تحياتي، تحياتي خويا رشيد، لاباس عليك؟ والله لو كان داش هاك نيوز ما نشوفش الرابطة تحرك حتى نلقى جك شلا هبي. ما فهمتهاش هذه. نعطي له مفتاح لهذا ولا هاك هذا نيوز ولا بلا ما داش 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 داش. الله أكبر، لاباس عليك؟ تحية خويا رشيد، لاباس عليك؟ والله لو كان okay هذه قريتها وقيلا. عيش والملح كيك، عطيتينا بزاف، كل واحد يدي واش يحب. انا ندي flower هذيك، راني برا دوكا ما ناكلش. لبنانية كيفك حبيبتي؟ من قبيلة حرة لبنات مغتربة في كندا، تحية متبادلة أختي أخي هاك. بنت الجزائر كم منورة أختي. هاك نيوز حسن الله يحفظك خويا. هذا حساب ولا قناة؟ هاك نيوز هذا أول مرة نشوفه. اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي، سأعطي لك مفتاح. واش هذا حساب؟ هذا عندك غير زوج فيديوهات يا خو كما يقولوا. أنت حساب. من ورا حبيبتي بنت الجزائر، إن شاء الله تكوني بخير أختي. قبيلية أهلا فيك أختي، مغتربة لبنانية. cuisine la perle أختي cuisine منورة أختي من بنت الجزائر. داش رشيد والله بلاتي دخل عندي live أو نزلو، والله بلاتي دخل عندي live ونزلو. هاك منور، هذا حساب المغتربة في كندا. منورين جميعا. اسم اسم قبيلة حرة فضلا وليس أمرا، شاهدوا لي على أقل 3 دقائق من فيديو. وأخيرا أختكم محتاجة سوايع. يا والله والله مغتربة في قلت لكم قبيلة حرة شوفوا لي السوايع، راهي مازالهاش بزاف سوايع، مخصوصة برك شوية باش تتفاعل القناة تاعها. اللي حب يساعدها يدير لها شوية مشاهدات. بنت الجزائر مغتربة في كندا منورة أختي، لاباس عليك؟ دخلوا لبعضكم اللي ما عندوش الآخر. تمازيغ سوسو منورين جميع. اسم اسم هاك نيوز، لكم مني كل احترام والتقدير وحفل موفق للجميع. شكرا خويا حسن على ال partage، شرف لي ما عرفت أخته، لي ما عرفت أختك، معرفة أخت الأخت. شكرا هاك نيوز. ولا راك قناة نعطي لك مفتاح، ولا راك صاحب داش مرحبا بك. مطبخ عيش مليح كلي في الحفلة تم عندكم. هاي واسمو مطبخ العيش والملح دخلت قاع عندكم، اعطيها الصحة. داش مينا تضحك عليا. cuisine وقيلا دير لي واسمو ترجع لي الضربة تاعي اللي درتها لك البارح. ها cuisine منو بنورك اختي. هاك نيوز بنت الجزائر منورين اخواتي، بالتوفيق للجميع من القبيلية الحرة. هاك نيوز عندك السكع تنسى، عندك سكع تنسى داش، ما على باليش واش مسكع ينساه، ان شاء الله ما ينساش. عيش والملح منورة يا رشيد. بنت الجزائر كي تعجبني منظر روعة. شتيه هيا ما نحي شوية ضيقة الخاطر. لا اختي بلا بلاش مفتاح، شكرا الله يكبر بك. OK يعطيك الصحة. إمالا داش رشيد والله كون هاني. cuisine la perle قبيلية داش عاونك في الساعات تشريهم. واسمو دوك تشوف هي دوك décider، عندها شوية وقت. داش غير اعطيلو normal. تم يا رشيد. هاي عيش والملح دخلت عندك رشيد. هاك نيوز يعطيك ما تاكل، راك عارف ما نحبش المفاتيح. رجعت لك بلو معليش، لبست لك برنوس. فهي بنت الجزائر تركت لك تعليق على اخر فيديو من قبيلية. داش رشيد يضحك، داش يضحك عليك. مطبخ مردود اختي. كمال ديزاد مرحبا بك، مرحبا بالزعيم الجزائر، اهلا اهلين وسهلين. سلام، حفل موفق. مرحبا بك كمال، عندك بزاف ما دخلتش. مرحبا بك، واش راك؟ لاباس؟ وقي اليوم ما تخدمش. السلامة، مرحبا بكم. اللي ما عندوش كمال يدخل عنده. كي توصل للتعليق نوضيني. كمال ها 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 واه بزاف من راكي retard. oh là là نرقد ون راكي راقدة في التعليقات. OK ما والله ما على بالي. هاي خلصتهم، دوك نروح cuisine. ها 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 كمال، عرفتي وقتاش ما نخدمش؟ ماما غدوة، غدوة، غدوة وبعد غدوة. وصلت ليك خويا كمال، هاي شداتك اليوم. القبيلية الحارة. جلالي ديزل مرحبا بك. كيف هذا؟ كيف هاي قبيلية الحرة ما ترقدش في الليل. وصلت واه، ها هاي وصلت ليك خويا كمال. OK مرحبا بكم مهملة جميعا. ça va اليوم تحليه مالا الحفل اليوم. مازال فاتحة شوية، مازالك فاتحة شوية. مازال، مازال، ça dépend ساعة 2 4، مازال هكذا، بالك مازال ساعة ولا نص ساعة هكذا مازالني. رحب بك جنة من داش cuisine منورة. جلالي، جلالي مرحبا بك جلالي. من cuisine قبيلية. أذان العصر، تقبل الله صلاة الجميع بمزيد من الأجر والتوبة والمغفرة. الله يقبل عليك وعلينا كمال. OK OK، من بعد يعطيك الصحة قبيلية حرة، يعطيك الصحة الزيارة تاني قبيلية الحرة. نصلي ونرجع. OK، الله يقبل. cuisine الله يقبل. OK، مرحبا بكم كاع. حفل في السطح، شكرا على ال partage، يعطيك الصحة. يعطيك الصحة كمال. مع ال like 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 like. مرحبا بالجميع، ادخلوا لبعضكم. اللي ما عندوش كمال يدخل عنده، اللي ما عندوش داش يدخل عنده، اللي ما عندوش cuisine la perle يدخل عندها. ادخلوا لبعضكم، واحد فيكم يخلي التعليق باش what's happened. اسماء هاديك. OK، هاي عييتو قاع، امين اجمعين. جنود الخفاء، مرحبا بكم بالجنود. السلام عليكم. السلام، مرحبا بك. مرحبا بالجنود. تحية خالتي القبيلية، أنا جيت. مرحبا بك جنود الخفاء، تحية للجميع. كمال حبيبي الغالي، مرحبا بك. مرحبا بالجنود الخفاء. cuisine la perle منورين جنود. أسيناي نغير الحساب ورفع لك منتدى. شكرا cuisine، ربي يحفظك من جنود الخفاء. cuisine la perle ويحفظ يحفظ لك ما عندك. أخي كريم زعيم الجزائر، مرحبا بك يا رشدي. أنا هو جنود الخفاء. OK، أنا بالي كمال أنت موالف تدخل بالخفاش، غير الخفاش اللي نعرفو أنايا. OK اجمعين اختي cuisine، ونعطي له مفتاح الجنود الخفاء ولا لا؟ مرحبا بك زعيم الجزائر، زعيم رشدي، مرحبا بك. داك يدخلوا خفافيش كبار. OK، تبدا بالصغير حتى يوصلوا الكبير، يوصل الكبير. مرحبا بهم كاع. Cuisine la perle رشدي اخي الكريم منور. لا لا لا، حسابات لا تعطيهم اختي. OK، منورين بكم Cuisine، يحفظك. مرحبا بك رشدي، يعطيك الصحة. مرحبا بالجيوش تاعكم. او كمال هنا، كمال قال لي نروح نولي. دخل رشدي، هاي تلاقيتو هنا رشدي. اهلا من كمال. Cuisine رشدي اخرجنا خرج روسي، طريقة روسية، روسي ها ها ها. النمر شراس كمال حبيبي الغالي، ربي يحفظك. إيمي Family DZ، السلام عليكم، مرحبا بك إيمي. إيمي Family، مرحبا بك. نمر الشراس اختي القبيلية، كمال راهو خويا تاع الصح. يا على بالي، على بالي. مرحبا بكم كاع. إيمي Family يسلمك اختي، مرحبا بك. أمير الحروب، جيش الزعيم الرشدي والإمبراطور كمال. إيمي Family، واش راكم كامل؟ لاباس؟ لاباس علينا، لاباس. إيمي واش راكم؟ أمير الحروب، عندي عمي أبو فريال وكمال أعز الناس عندي، ونقولهم ديما قدام الجميع. Bien sûr، bien sûr، ربي يخليهم لك، ان شاء الله تدوم الصداقة بيناتكم. والله خويا كمال ظروف برك، ظروف برك. إيمي إلهما إلهما آمين. مقنع، جيش الزعيم رشدي والإمبراطور كمال. مرحبا، مرحبا بكل الجيوش، مرحبا بكم. Cuisine la perle، روابط تاع رشدي باش ما نبقاش في كلمة منور. هذا روابط تاع واسمو تاع رشدي. ياك صحة بخير كمال. صبرينا مرحبا بك. قبيلية وتما أقلين هذا فراغ ثورة. OK، هاك معين ربي. جيش الأبطال، جيش الزعيم الرشدي وإمبراطور كمال. Cuisine la perle، كلهم محترمين ما شاء الله. جيش الأبطال Cuisine يضحك عليك. صحتي حملاك مطس تعزيز صحي، تعطيكم الصحة. صبرين تهلاقي ماني ان شاء الله توضل بغيبولي. إيمي Family نقولوا الحمد لله، بارك بارك الله فيك خويا كمال، بارك الله فيك خويا كمال. رشيد شلفي، جيش زعيم رشدي وباطول كمال. قبيلية حرة، عندنا نحن في استماع، عندنا نحن في استماع. اسميس تعبير تاعك قبيلية، عندنا نحن في استماع. لا، نحن في استماع. الأول هذاك خطأ في التعبير. جنود الخفاء DZ، جيش زعيم رشدي وامبراطور كمال. مرحبا بكم جميعا، يعطيكم الصحة كاع الزيارة تاعكم. Cuisine la paire جيش أبطال تخلطوا لي الخيوط على بيها كي تقول لي هادو جيش تاع رشدي وكمال. أعطيه الصحة. جيش خطير، جيش الزعيم رشدي وامبراطور كمال. قبيلية الحرة رجعت يا يمنى، مرحبا بك. جيش خطير cuisine مازال يتخلطوا. cuisine صبرينا bienvenue ma belle. صبرينا تفاق تروح تعيا تفاق توالد بالك تروحوا ثلا عاوي يفتحن او ممطوط تسعة شغل عندها الشغل. مقاتل دي زاد جيش الزعيم رشدي وامبراطور كمال. شهد بنت السوري كيف تفتحي بث مباشر علميني please. شهد بنت السوري درتو غير الصباح، درت الإعلان الصباح والله. واش نقول لك، درتو اعلان وحطيته في المنتدى تاعي، قلت نحل هكذا ولا دخلوا دخلوا ولا ما دخلوش نقعد، ولا دخل واحد بركات فيه بركة. Cuisine la paire تخلطوا وكملوا الله يبارك. رشدي جندي الجزائر جيش الزعيم رشدي وامبراطور كمال مرحبا بك. اكتبي في البث كيف تعملي بث مباشر راح تعرفي. اكتبي في البث كيف تعملي بث مباشر راح تعرفي. ايه درتو درت واسمه حفل موفق بإذن الله من فاميلي وفا. السلام عليكم. نعطي لكم مفتاح. يا لهوي راهي الحرب عند رشدي cuisine عنده بزاف جيوش خباهم كاع. جيتك من سطح اخي الزعيم وفا. OK مرحبا بك وفا. سطح رشدي. قبيلية حرة شهد شوفي في يوتيوب كيفية فتح بث مباشر. هذا كاين الفرق بين هذا اللي درتو والاخر. رحت واسمو وين يديروا ال live ودرت واسمو كتبت زعما عنوان ويتو بعد حطيته في المنتدى بلي راني رايحه نحل على 4. هذا اللي نعرفو، ولا كاين واحد اخر ما على باليش. شهد شوف اليوتيوب. OK نشوفو، ساكتشف طريقه اخرى. حفل موافق باذن الله. وفاء مرحبا بك. لا لا عطيت لها عطيت لها. كريمة السلام عليكم. وفاء أخي كمال مرحبا بك. قيام الجزائري وفاء نورتي. قيامة الجزائر جيش الزعيم رشدي وامبراطور كمال. قيامة الجزائر وفاء نورتي. جيش الزعيم رشدي وامبراطور كمال. cuisine منورة حبيبتي الغالية وفاء. قبيلية حرة كريمة منورة من قبيلية حرة. خويا الزعيم رشدي ها هلا تعمل حفل من بعد. خويا الزعيم رشدي هل تعمل حفلة من بعد؟ وفات سقسيك ولا تدير الحفل من بعد. كريمة منورين كمال. دمار الجزائر الزعيم رشدي وامبراطور كمال دمار تاع الجزائر. اهلين القبيلية اختي مرحبا بك كريمة. كريمة اهلا وفا وفقت لك اهلا. اهلين اهلين وفاء من كريمة. cuisine la paire اسماء الروابط قمة يا اخي رشدي. اوكرانيا ها ها ها. الكل في الانتظار حفلك اخي الزعيم رشدي. يحل، ما على باليش ولا يحل اليوم. كمال بالك يحل عشية 8 بالك. جزائرية بنت شلف مرحبا بك. سلام، لاباس القبايلية؟ لاباس، لاباس علينا الحمد لله. الساعة هذه وفا منورين. دخلوا اللي ما عندوش وفا يدخل عندها، اللي ما عندوش جزائرية بنت شلف يدخل عندها، اللي ما عندوش زعيم الجزائر رشدي يدخل عنده، وكمال تاني اللي ما عندوش كمال يدخل عنده. دخلوا واسمو حفلات تاعهم، ثبتوا في الحفلات تاعهم ويعاونوكم. بنت شلف نورك وفاء. كاش شتا قبايلية؟ non اليوم لا لا، وغدوة لا لا، نهار 3 لا لا. رانا رايحين نصيفو يومين هادو. وقالوا لك مليح الحال نهار 3، ونهار 3 يولوا دارين المسيد، صافي خاسرين في l'affaire. cuisine l'affaire شلف منورة، بنت شلف منورة. حنا البارح طاحت بنت شلف. OK نورك وفا. ها ها هيا هيا بنت شلف مازال حال غايم. احنا ça va اليوم، ça va سخانة وقيلا طلعت الخمس 27، بصح السخانة قاع نهار 3 قالوا لك تسخن الحية، الحالة والحية. هذه هي. بصح نهار 3 يولوا الدراري المسيد، صافي الدراري خاصين في l'affaire. ان شاء الله نفع نفعنا نفعنا وفا حفل موفق. صحيت، يعطيكم الصحة كاع، شكرا لكم. حفل موفق من وفا كمال حياة. مرحبا. مرحبا كمال. ها ولا كمال تحل اليوم مع 8 كمال. OK مرحبا بكم كاع. ادخلوا لبعضكم. yes شتا بلوكاو واسمه تعليقات ما همش يطلعوا. كاش فيروس راشدي نزلك هنا. شكون راهو هنا؟ من تعليق كمال ما تزادوش طلعوا. تفويج مدينة الرباط. مرحبا بكم. حفل توفق، تعليقات وقفوا. ان شاء الله غير الخير. والوقت راهو يجوز 30 وقت ما صافي ما نبقاش نغلق. تبلوكاو التعليقات ما راهمش يطلعوا. OK هنا وفا cuisine أمينة même chez nous il fait beau d'habitude toujours neige. Voilà même ذاك كيف كيف حتى هنا مرات مرات هكذا شميسة بصح بارد شوية. ودوك اليوم وغدوة وبعد غدوة ça va. شو راك هنا. OK ربي عزيزي. cuisine كملتي الشرط الرابع؟ يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي، يعطيكم الصحة. تنمية مرة في اللون. يعطيك الصحة دائما رشدي وكمال الرفع البصمات. cuisine منورين، منورة بك cuisine، مرحبا بك. cuisine بالتوفيق للجميع. شكرا cuisine. قلت لك ولا كملتي الشرط تاعك الرابع cuisine ولا مازال؟ تبان cuisine راحت ولا راهي تستقهوى. راكي تسمعي. قلت لك ولا كملتي الشرط تاعك الرابع؟ ما كاش الشرط الرابع. كاين تاع واسمو $70. على ما كاش الشرط الرابع تاع $70. كمل كاين الشرط هذا تاع الرابع تاع $70. شرط ياك الشرط الرابع لازم فيديوهات بزاف تخدمو. OK شكيت ساكن. 18, شكيت. OK، لا الفيديوهات نبدلوها، الفيديوهات همالا. OK، نشوف واش كتبتو. هذاك ماشي الشرط، هذاك كل ما توصلي 70 يتحاولوا لل AdSense. OK، ما كملتش الشرط الرابع، ما عنديش الوقت بزاف للفيديوهات، ونزيد مانيش ندير ال live كيما قبل. OK، ام الحرة مكافحة، السلام عليك، مرحبا بك، لكن مش شرط. OK، عاد انا شت في واسمو في studio، YouTube Studio، كتبوا لي 60 pound، ومن بعد يقولوا لي مازال ما كملتش، لازم تكملي 60 pound. هذاك 60 صافي صافي 70 تاع الدولار هذاك. ومن بعد قلت لكن ماشي الشرط. ام الحرة مرحبا بك. احنا ما تأثر الشرط الرابع، احنا متى فرناك، اش تقرا ولا فرناك الشرط الرابع. فرناك، احنا متى فرناك الشرط الرابع. احنا OK تاع زعما حبيتي تقولي تاع l'Europe. ام الحرة مكافحة مرحبا بك. تمازيغ سوسو منورين جميع، اسم اسم صحيت على ال like. الام الحرة تمازيغ سوسو، تحياتي للجميع، مرحبا بك من جديد. صحيت على ام الحرة trophée، هاي تضحك بعتلي. Cuisine la paire، الشرط الرابع داروا باش يعرف إلى الناس راهي تحب فيديوهات، لكن يقترحوهم ليس شرط. OK مالا صافي، عفسة واحدة أخرى من اليوتيوب تاني. هيا صحيت أم الحرة على الوردات والقلوبة، يعطيكم الصحة يا اللي راكم هنا معايا. تمزيغ، انا مازال ما كملتش الشرط الاول. الشرط دخلي عند كمال والاخ رشدي، زعيم رشدي، ثبتي معاهم يعاونوك تكملي الشرط الاول. تمازيغ سوسو like like، يعطيك الصحة على ال like. Cuisine la perle، بصح حنا 100 franc، 100,000. انا كتبولي 60، 60 باندا، صافي 60، تاعكم 70 normalement. انا كتبولي من الفوق 60. 60 pound. تمازيغ سوسو، انا كي ندخل عندهم كاملين. إيه، ما تقوليش كاملين كاملين، شدي زوج ثلاثة أربعة دخلي عندهم، ولا مصباح حتى العشية فاسمو في الحفلات. كي يعطي لك واحد يزيد يعطي لك الاخر، ما يقبلهمش، يروحوا في زوج، ما تشدي حتى واحد. كي تدخلي الحفلة تاع اليوم زعما عطالك واحد هديه، ما تروحيش تدخلي الاخر باش يزيد لك هديه واحدة اخرى، زعما تقولي انت راني رابحه شديت منا ومنا. بالك واحد فيهم اللي يدخل ولا ما يدخلوش في زوج. ام الحرة منورة من Cuisine La Perle. العشية نرسل لك مشتركين التمازيغ. قال لك كمال العشية ندخل انا نبعث لك مشتركين. كمال، السلام عليكم. الوردة البيضاء، العسلامة، مرحبا بك أخي كمال. كاش عصافير؟ Cuisine كمال عنده عصافير، اللي يثبتوا معاه، يعطي له يعطي هدايا. بصح ولا حبيتي تشري راهو عنده، يشريهم بثمن يعني مقبول، ثمن رمزي. ولا حبيتي العصافير. زعيم رشدي عنده وكمال عنده، راهم يخدموا كيف كيف. وعليكم السلام وردة Cuisine La Perle. التمازيغ سيسو، انا بصح ماناش عارفه. شكرا اختي العزيزة. OK، ها على بالك هماله. يسلمك La Perle من وردة البيضاء. Cuisine La Perle، لا احنا ماتا فرانك، ايه 100 فرانك، 100 فرانك، ايه 100 تاع فرنسا. ما على باليش انا، غير شت تاعي برك، ما على باليش ولا مكتوب 60، 60 pound هادي تاعنا. بصح ما على باليش ولا لازم نديرهم ولا عندي الوقت باش ندير نخدمهم. ما على باليش كيف تمشي. كمال، ما نعرفش ام جيهان شكون انتي؟ وردة البيضاء، حتى انا ما نعرفهاش، هذه جديدة عندي ام البيضاء. رشيد، السلام عليكم، مرحبا بك. تمازيغ سوسو، وخا شكرا أخي كمال. وردة البيضاء، هذه حبيبتي وصفات وروتينات أم جهاد. Cuisine صح، أنا مدولي زوج طارو، ندمت وجهي. اه شتيه، اه لازم الواحد دوك تدخلي القناة هكذا ما عطاولكش، يعني تدخلي باش normal، بصح كي يعطيلك واحد هدية ما تدخليش الاخر. وين راهي؟ بدت وجهي. كمال حياة مرحبا، حفل موفق. حياة وين راهي حياة؟ ما مش طلعوا عندي. كمال شكون انت قبل؟ قال لك شكون انت قبل؟ ما تعرفش ام جيهان؟ ام جيهان نعرفوها، مش فاعلة اسمها. شكون انت؟ تمازيغ سوسو like like شكرا. انا عمري ما شريت من عصافير. ايه يعطوهم لك هدية، بصح ولا حبيتي عصافير، ولا حبيتي عصافير كاين يتشراو، تقدري تشريهم عند كمال. ولا حبيتي عصافير تكسري راسك راهم رخاص. قعدي في الحفلات 3 سوايع تكسري في راسك على واسمو. لو كان زعما تقولي الواحد يعطي لك super chat مليحه، الواحد يقعد في واسمو هاي super chat. بصح العصافير تقدري تشري ساهلين. ال problème في واسمو في المشاهدات، يكون عندك عصافير بزاف بصح مشاهدات ما كاش. cuisine لا عندك ولادك يدير كارطة او يبعث لك، يبعث لي بصح اسم كيف كيف، اسم تاعنا كيف كيف، معليش. ايه واسمها الوردة البيضاء هذه حساب ياك كمال. انا عم بالي سبحان الله هذه حساب وما قالتش ميم با وانا جايحة. هيا ما جاتش كي تبعت وشها. ما جاتش كي تبعث، كي تبعث وشهر جاي كيف تعمل باش تجمع 60؟ كيف تجمع 60؟ شهر جاي كيف تعمل باش تجمع 60؟ ما على باليش كيف. منتديات وبصمات cuisine لابير شكرا. لازم تخدمي على المحتوى كمال. وها ايه صح. المحتوى. جمال الورد، شكون جمال الورد هذا تاني؟ زول بالورود. جمال الورد حساب، أعطيك مرحبا بك. كمال هاي هاي. لويزين نحط ال message تاعها. كي تمازيغ سوسو like like، يعطيك الصحة لايكات. اورو ال live، ما نعرفش كتبه هذيك، واسمه ال numéro هذوك اورو للالف، الاورو للالف عصافير. ما على باليش ولا كي تكتبي السومه ولا كيفاه، ما فهمتش. عصافير رخاص هما اللي رخاص. ويزين حابة عصافير قال لك رخاص ولا حبيتي تدي. محمد لامانيا السلام، مرحبا بك محمد. محمد اللاماني اختي لاباس عليك؟ لاباس، مرحبا بك. محمد منيعي، OK محمد منيعي، مرحبا بك محمد. الزول مرحبا يوسف، مرحبا مرحبا بك. عنده 625 abonnés. ادخل عند كمال يعاونك في العصافير يا أخي محمد، مرحبا بك. سيلوش السلام عليكم من طرف زعيم الزعماء، مرحبا بك الزعماء. سيلوش اسمك ايش كيف؟ سيلوش والله يعطيك الصحة على الوريدة تاعك سيلوش. سيلوش عنده 1.39 K، لاباس عليك ما شاء الله. سيلوش هايل، الاسم تاعك هايل. منورين جميع اسم تمازيغ سوسو. منور محمد. تعاوني معايا الله حفظك. باش نعاونك محمد. ما شفت ولا عطيت لك مفتاح؟ OK عطيت لك مفتاح. واش المساعدة اللي عندك؟ أنا عندنا زوج زعماء هنا، والزعيم رشدي وكاين كمال ديزاد يعاون في كل شيء، غير قول واش تحب. وسيدوش مرحبا بك. اخويا كمال تعاوني معايا معي الله يحفظك. محمد مناعي، مناعي ان شاء الله. قال لك ان شاء الله كمال. ادخل عنده اليوم واقيلا يحل في الحفلة تاعو العشية 8 normalement ياك. تمزيغ سوسو like like. محمد لا بغيت الشرط الأول تعاوني معي الله يحفظك. ان شاء الله ان شاء الله. غير دخل عند كمال واسمه رشدي يعاونك في واسمه في الشرط الاول، وفي الشرط الثاني pour non non هاو كمال اللي دار لك. نحي دوكا ال numbers هادوك اللي نحي اللي كتبتيه، هاو كمال يعطيهم لك بثمن رمزي، غير ما واسمو هادوك تاع فرنسا. غير نحي ال numbers هادوك. Cuisine La Perle، دخلي الكمال هو اللي واسمو، روحي لك عنده يعاونك بهادو كاع باش تسحقي. ياك تحل اليوم كمال راشدي؟ وقيلا ما على باليش ولا يحل عاد 6 اليوم، 6 ولا 5:30. جاب لي ربي كيخرج وقيلا 5:30 يحل. صحيت. Cuisine كاين كلش عند كمال ورشدي. اللي يحب يدخل، اللي يحب يريد يسوي لنا كذا ولا نخليه. تمزيغ سوسو نصلي ونرجع معكم. محمد لاماي مرحبا بالجميع، مرحبا بك، مرحبا بك محمد. دخل لهادو كاع اللي راهم هنا، اللي تقدر تدي العصافير. دخل لهادو اللي راهم هنا كاع ولا حبيت مساعدة واحد اخرين كاين كمال والزعيم الرشدي يعاونوك. يعطيك الصحة محمد، صحيت. خلي لهم التعليق ويرجعوا لك، ما تنساش التعليق عجل. ولا دخلت برك هكذا وخرجت، normalement تقعد تشوف له شويه باش العصفور ويثبت، يثبت العصفور. اختي الله يحفظك محمد، الله سهل عليك باش تمني في حياتك. يعطيك الصحة انت تاني، ربي يعطي لك واش تتمنى في حياتك، ويعطيه الصحة الكمال اللي راهو يعاون قاع في الناس ان شاء الله. voilà ان شاء الله كمال قال لك ان شاء الله. bye bye. صحيت كمال، يعطيك الصحة على الزيارة. هيا العشية ان شاء الله ندخلو عنده خويا كمال. محمد يقول لك خويا كمال. كما لكم مع السلامة. Cuisine La Perle ما قريتيش تعليقات كمال، سمحي لي لازم نخدم هي على قناتها من بعد. وشو ما فهمتش، ما قريتيش تعليقات كمال، سمحي لي لازم نخدم هي على قناتها من بعد. نخدم على قناتها من بعد. قناة تاعك انا ما خرجليش هنا، قلت لك كاين يتبلوكا لي واسمو تبلوكاو التعليقات. ياك قلت لكم دوكا ما على باليش وقتاش كاش ما كتب حاجة ما شتوش. قالك لازم تخدمي على المحتوى، قالك عصافير الخاص ولا حبيتي. اكيد لازم تخدم على قناتك. ايه محتوى ماشي لايفات. okay هيا سنبدأ في طريقة جديدة. همالة محتوى المحتوى. au revoir la prochaine ان شاء الله. صحيت cuisine، يعطيكم صحة الزيارة يا كينم، يعطيكم صحة كاع، يعطيك صحة كمال، يعطيك صحة واسمو زعيم رشدي، يعطيكم صحة على البصمات، طلعتوا لي البصمات. تنميرت cuisine la prochaine ان شاء الله. ثم ليلة النظام نملل عند النظام داغن. كمال سلام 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 سلام. السلام عليكم. سيلوش سيلوش غير دخل خرج. حتى انا ما نبقاش نزيد غير 3 دقائق ونقفل خلاص. It's done. يعطيكم الصحة كاع. محمد الله يحفظك، ما تنساش تدخل عند كمال العشية يحل الحفل. وزعيم رشدي كتب زعيم ما على باليش ولا عندك زعيم رشدي توالم فتح دوكا ما على باليش، دخل عنده تاني يعاونك تكمل الشرط تاعك الأول. والثاني تعليق تحبسو. محمد خويا كمال انا دخلت عندك. okay هيا دير الجرس باش يوصل لك واسمو الحفلات تاعو كيف فتح. ان شاء الله غير الخير. آه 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 محمد آه آه آه. واه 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 واه. مرحبا الجميع إن شاء الله إن شاء الله محمد إن شاء الله. What are you doing? إن شاء الله. Picking up the rubbish. تي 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 تي. okay ان شاء الله اعطيكم كاع الصحة اللي دخلوا عندي من الاول للاخر، على رأسهم زعيم كمال ديزاد وزعيم رشدي على رفع، أعطيكم صحة على رفع البصمات وعلى الزيارة، وأعطي الصحة للداش اللي زارني اليوم تاني. زاروني الزعماء، يعطيكم الصحة، فرحتوني، نورتوا الحفل تاعي. واعطيكم الصحة كاع الاخرين اللي دخلوا عندي كاع، كل واحد باسمه، حتى اخر واحد اللي راهو معايا هنا محمد وكويزين خرجت قبايلية الحرة و و و و نخليكم على الخير. تنمرت مرة في اللون أثم ليليت إن شاء الله أثقيرا أنملال الحفلة نكمل live، نكمل ثقارة إن شاء الله. هيا بسلامة، تنمرت مرة في اللون.